شلونكم شباب؟ شلون صحتكم؟ طبعا عندي موضوع كلش مهم بالنسبة للمدخنين. هذا الباكيت ايسي ابو النعناع، هذا مثل ما تشوفوه ايسي ابو الصحولة، ابو الكبسولة او ابو الطقة. هذا بيه مواد سامة، طبعا اكتشفتها اليوم. هاي اكيد من خطط صهيونية اجنبية. هسه شلون حنعرف هاي المادة السامة؟ يعني طبعا حالها حال المخدرات. نجي نفتح هاي الجيجارة من هنا من النص، شوفوا هاي طلعت الكبسولة. نجي نطلعها هاي الكبسولة الصغيرة، هاي مثل ما تشوفون هي السم كله بهذا. نجي نخليها بهاي الخاشوقة. شو نسوي؟ نجيب هاي الجداحة نشغلها جوا الخاشوقة شوي نحميها. هسه ايش حتشوفون؟ هسه طبعا ما صار شي، لا مو هيك. هسه شو نسوي؟ نجيب هذا قلاص المي نخلي بيه هاي الكبسولة. هسه نخوضها، شوف ايش حيصير. لا العفو، مو هذا الباكيت، مو هذا الباكيت، عادي عادي دخنوه.